لا اله الا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، احمد وهزاردين رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم جربت العب arena، مش arena مستر سافج ومونجرال والشله هاي، لا، arena نقاط قليله. جربت العبها على حسابين، حسابي وعلى حساب جديد، نشوف كيف مستويات الناس، كيف تكون بداية ال arena يعني. طلعنا بجيمين حلوين وانتهوا نهاية غريبة، والاثنين نفس النهاية انتهوا. ما بدي احرق عليكم، لا تنسوا ال like وكود ال shop 3 حروف بس، ايوه HZD، تدعم دعم كبير. اشتروا كل ال shop فيه يعني، هاي في سكنات كثيرة. امزح امزح، بس مشاهدة ممتعة ومع السلامة. الله يخزيك، وين طلع هذا؟ الله ياخذه. البنية. اوه جولة المسكينة. لا اله الا الله. nice. ايوه هذا كيف طاير هذا؟ I'm sorry dude. Oh, nice nice. من وين جاني هذا؟ nice. بالله بداك بيض، ما شاء الله مبيس هذا من اول ال game هنا. شكله مع sniper تبعت ال zone. خليه اخر اشي هذا. روح تصفيق هذا مشكلتك. ايش في؟ ايش هذا؟ okay عرفت شو هذا، هذا التو. تركتك اخر اشي. اللي بنيها ال tunnel. wow يرتاح بيموت. ايش هذا يا جماعة؟ يعني احسن يعني. وقع من ال base، رجع بنى ورجع على base ه. يا كلب تعال. لا اخر شيء توقعته والله انه يوقع. لا الله ياخذك لمستني. والله انك مسكين. والله انك مسكين، بس والله انه لمسني. My aim is trash. Your aim though. Come on. No. You kidding me. تكفى يا ولد. Come on dude. الله ياخذ ايدك. لا مش معشقة هاي، منيح ما نزلت. لا. Where are you going my brother? Brother. GG. الله طلقه. لا اله الا الله. nice. مسكين لقلق لقلق ماكل خرا مسكين. ما هي غلطة. هذا هو. ايش هذا؟ لا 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 تموتش بال zone. لا لا لا. السلاح مبدئيا حلو. No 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 no. يا ساتر يا ال aim يا ال aim يا ال aim.